هلا حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف ألف خير، وكل عام وانتم بألف خير. انه عيد وحبيت هيجي اشارككم شوية. راح نطلع اني وصديقاتي، وهاي صديقتي الحبابة ال cute دعاء. راح نطلع نفتر شوية، وحبيت اشارككم ويانا. يعني طلعنا من البيت وهسه نروح للعبدلي مول. تعرفون صار لنا ساعتين ندور على مكان وماكو، من هالقد اكو ازدحام. وانا عصبت. والحضر حضرتها عصبت. تريتي؟ خلاص. ويعني ازدحام، ولا طلبنا اكل لان ميتين جوع، ما متغداين، والطلب بعد ساعة يلا يجهز. ما لقينا. وما لقينا مكان. خلينا نشوف، الله كريم، وين قد نلقى مكان. واخيرا اجى الاكل هسه. باي دعاء، باي دعاء. واخيرا خلصنا اكل، وهسه رحنا للبوليفارد نفطر، نغير جو همينه. طبعا كمية الناس كلش هواية. البوليفارد مزينيه ومسويه مثل من ربيع، وهاي سفينة، اشكال سفينة، انه مزينيها بالورد من الجهتين، هاي من الجهة الثانية. كلش حلو، والناس كلش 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 هواية. فد مرة هواية، يعني كلش ازدحام، بس الأجواء كلش حلوة والجو كلش حلو. طبعا هسه جاي على ستاربكس نشرب شباب، وراح اشوف رأي صديقاتي حلوة الطلعة كانت او لا. تذكروها ريتا؟ ريتا شو كانت الطلعة؟ حلوة؟ لا عجبتك؟ حلوة. حلوة؟ بس حلوة؟ دعاء شو كانت الطلعة؟ حلوة لو لا؟ حلوة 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 حبيبي. واش قد حلو هاي. خلصنا طبعا هسه، خلصنا الطلعة مالتنا وهسه راجعين للبيت. طبعا هسه اشوفكم الازدحامات مال الشارع فظيعة. هاي ريتا. هاي الازدحامات مال الشارع wow، يعني فشي مو طبيعي. هسه اشوفكم اياها. باعوا الازدحام، هاي النقطة بعد اكو لي ورا. بدي اشوفكم الازدحامات كلش، لان يعني بدنا نمشي ف اصلا تعديتها انا صديقاتي تعديناها. ريتا بالموبايل، شو عندك بالموبايل؟ تونسنا كلش بالطلعة، طبعا تونسنا كلش بالطلعة. طبعا كل العالم شفتهم هاليوم، كوم ناس شفت، عبالك ما اعرف شكو. المهم كلش تونسنا بالطلعة، وان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، وسووا لي like اذا عجبكم الفيديو، واكتبوا لي شو تريدون بالتعليقات، وانا احبكم هوايه، واشوفكم بالفيديو الجاي. bye، see you.